لو انا اشوف النهارده اللي شفناه في تركيا والحادث التي قامت بها تركيا بإسقاط مقاتلة روسية لأول مرة ربما منذ خمسينات ستينات لم يحدث هذا الأمر على الإطلاق. هل شايف هذا التحول نوعي في المواجهة بين روسيا وتركيا؟ بالتأكيد. يعني ما حصلش قبل كده ان في دولة من الاثنين اسقطت للدولة الاخرى طائرة مقاتلة، يعني اللي وقعت سخوي وسخوي حديثة، سخوي 25 على ما اعتقد. لكن هل ده ممكن يتصاعد؟ انا ما متهيأليش هتصاعد. لكن روسيا بالتأكيد هتاخد اجراءات حظر، مثلا على سبيل المثال اقتصادي على تركيا، ايقاف رحلات. يعني بدأوا يعملوا فعلا كده سياحة وغيره. بالظبط كده. هو اعلنوا على السياحة، لكن اعتقد في قرارات اخرى قادمة. انا بتصور ان التصعيد هيكون في هذا الاطار الاقتصادي والسياسي، لكن مش هيكون في تصعيد عسكري. ما فيش تصعيد عسكري. ما تهيأليش. بس روسيا من شويه وسائل الاعلام بتقول لك انهم بينصبوا منظومات دلوقتي اللي هي الدفاع الجوي الحديثه، وبالتالي اي حد ممكن يضربوا اي طياره ممكن تدخل، فبالتالي بيهددوا اي طيران امريكي اوروبي ايا كان. كلها مش هيبقى فيه تصعيد بمعنى ان دوله هتروح تهاجم دوله، يعني يعني مثلا نشوف طيارات سخوي رايحه تضرب طيارات في قاعده جويه، ده مش هيحصل. لكن لو طيارات طايره وانحرفت عن مسارها ده وارد. طب خليني اتكلم على الانتخابات.